ناقص كل اول والثاني والله يا يجي. انت الاخير. الله يا فهد الله. تكفى يا فهد، تكمل. الى العملاقه الموجوده معنا اتجاها الى الزون الاخير. يا محمد زون ثالث مثالي. لا روح نار. بهذا الشكل المثالي. الوليد يحاول من جديد، يحاول. الله الوليد مد عليهم الوليد. أنا تغريد بسام، هذه سيارتي اللي أنا مشاركة عليها اليوم. فالجولة الثانية من بطولة تويوتا دريفت. أمس كانت الجولة الأولى واليوم الثانية، والحمد لله اليوم أدائي مرة أحسن. يا أحمد أسامة يقترب. أخوكم زكريا سلوان اليوم مشاركين بفريق شريمب نيشن تويو تاير في الجولة الثانية من بطولة السعودية دريفت. إن شاء الله اليوم تجهيزاتنا نحاول نخلص في المراكز الأولى. الجولة الأولى خلصنا مركز ثالث، معنا السيارة هذه سيلفيا اس 13 على ماكينة 2JZ. تجهيزات إن شاء الله كلها تمام بإذن الله، جاهزين للمعركة وفالنا الأول يا رب. الصور والتذكارات الجميلة. طيب شغلوا لي برضه في ناس هنا يعني البطارية باقي 10%، خليها لنا يلا. ثاني مميز رائع جميل. في كثير راح يتقابل مع زكريا سلوان. هذه بنشوف انتوا زي العام الماضي كنتوا يا عيني على ربي. متواجد بشعارات هانكوك وبشعارات بوليد. رائع عبد المحسن ما شاء الله. زون ثالث. جميل عبد المحسن.